هل ممكن نبرر تسريع الإجراءات الأخلاقية؟ يعني بحجة إنه الزمن أو يعني عندنا مثلا فترة زمنية ضيقة مفروض ننفذ فيها مثلا الحاجة الفلانية دي، أو عايزين نعمل فيها البحث يعني المقترح ده، فبنقوم نتجاوز بعض الأخلاقيات في النص، أو الحاجات اللي المفروض يعني هي guidelines أساسية المفروض الناس ما تتجاوزها. ولو عملنا الحاجة دي كيف حنقدر نوازن بين إنه يعني حماية المشتركين وبين سرعة إنجاز البحث نفسه؟ عشان قبل اجاوب على سؤالك ده، انا بس خليني اقول لك بس توضيح بسيط يعني. آه، العمليه بتاعت المراجعه الاخلاقيه عندها اساسا 3 مستويات. طيب، هاي بيسموها الفول ريفيو، والاكسبيدايتد ريفيو، والاكزامتد ريفيو، او اكزامتد فروم ريفيو. طيب، دي معنى انه في 3 مستويات. المستوى الاول دي هي عباره عن انه المراجعه تكون مراجعه كامله لكامل المقترح بكامل عضويه اللجنه. طيب، في تانية بسموها الاكسبيدايتد ريفيو، اللي هو المراجعة المسرعة أو المختصرة، ودي غالبا بيقوم بيها 2 بالكثير 3 من أعضاء اللجنة المعنية. والثالثة بسموها الاكزامتد، اللي هي الدراسات التي لا تحتاج الى مراجعه اخلاقيه، وفي الغالب دي بتكون مثلا واحده زي سيستماتيك ريفيو، مراجعه لدراسات معينه، او publicly available information، يعني اساسا معلومات موجوده في العموم، يعني في الميديا ولا في الصحف ولا في كده، فما بتحتاج موافقه شخصيه من اشخاص معينين، وبالتالي ما بتحتاج الى مراجعه اخلاقيه، يعني موافقه من لجنه اخلاقيه للقيام به. طيب، نجي فده في العموم، ده في البراكتس، ده في كل الاوقات. خلاص. طيب، المعيار احنا كلجنه المراجعه الاخلاقيه بنحدد يا مستوى المساعدة دي بناء على حاجتين: الريسك والفولنربيلتي. بمعنى انه هل الفئه المستهدفه من الفئات المعرضه، زي ما جاوبنا على سؤالنا في الفئات المعرضه، يعني مثلا اطفال، كبار السن، مساجين، لاجئين ونازحين، في فقر مدقع، وات ايفر الفولنربيلتي اللي عندهم. طيب، فده الفولنربيلتي، ده في الانديكيتور. الانديكيتور الثاني هو الريسك. الريسك اللي هو شنو؟ ما هو مقدار الخطر انا بعرضهم له. هل هو يعني مثلا، فمثلا على سبيل المثال، مثلا لو انا عايز اسال طلاب طب عن رايهم في مقرر درسوه، تمام كده، اول حاجه طلاب الطب بحسابات كثيره ما يعتبروا فالنربل، يعني ما مجموعة معرضة لخطر الطلبة في جامعة، وجامعة مرموقة، جامعة كويسة، ووضعهم كده ومحقق انهم يرفضوا المشاركة. والريسك اساسا يعني انت بتسأل عن مقرر، فما في خطورة، حتى لا خطورة ولا خطورة نفسية، حتى انه والله اخي انه في اسئله حساسه واسئله حاجه، رايك شنو في المحاضره، اسالك شنو في المحاضره، استعملنا المسؤول، فدي يسموها لو ريسك لو فولنربيلتي ستادي. المجموعه المستهدفه ما فولنربل اصلا، والاستادي بناين، ما فيها اشكال، ما فيها ريسك. طيب، نجي دي بتكون اكسبedايتد، يعني ان هي المراجعه السريعه دي بكثير رئيس اللجنه ومعاه شخص واحد يقوم يشوفوها، والله يتاكد بس انه الحاجات كده تمام، وبعدين يقولوا جو اوكي جو اهيد. ده الاكسبedايتد ريفيو. طب بس ما اكزامتد، لانه فيها ناس حقيقيين بيسالوا عن معلومات، فدي احنا ما نقدر نقول لكم امشوا طوال، يعني ما تعملوا مراجعه اخلاقيه، امشوا طوال يجمعوا البيانات، لا، لازم تمر في المحطه بتاعت اللجنه الاخلاقيه. طيب، يبقى نيجي الاكستريم تاني بقى. اطفال آه عندهم تيرمينال إلنس، خلاص، وعايزين نعمل عليهم ترايل بتاع الدواء جديد. خلاص، هم اطفال تيرمينال إل، احنا الدواء ده احنا ما عارفين عنه اي معلومات قبل كده. طيب، ف واحد، فشوف هنا في بيكونوا هايلي فالنربل، فالنربيليتي عاليه، والريسك عالي، وقتها ده لازم فول ريفيو، يعني اللجنه على الاقل بيكون في 3 مراجعين، 3 اعضاء لجنه بيراجعوه. طيب، فده الفول ريفيو، ده في الوضع العام العادي الكل بتاع كل يوم. خلاص كده. طيب، واللي حاب يعرف زياده ممكن يمشي لوزاره الصحه في اداره البحوث، في اللي هي الناشونال ريسيرش اثكس كوميتي، عشان يفهم الميكانيزم بتاعه ماشي كيف. طيب، فده في الوضع العام العادي. طيب، نيجي لاوقات انا اعتقد انه حضرتك بتشيري لفتره بتاعه الكوفيد، وانه الناس طرحت اسئله انه يا اخي انتوا في الوضع الطبيعي عشان الفاكسين يطلع ويعتمد بياخد من 3 ل 5 سنين، كيف الكوفيد عملتوه من 3 ل 5 شهور؟ معناها في حاجه غلط، يا اما الطريقه الاولى بتاعتكم دي كانت غلط ومعقده بدون داعي، او ان انتوا في الكوفيد دي
لاعبين في السيتنجز، لاعبين في المعايير الاخلاقيه. فده اللي انا حسيته من سؤالك يعني، وانا متفهم والله متفهم يعني، انا عارف انه سؤالك ما قاصد الاتهام يعني، لكن هو بيعبر عن اراء قطاع كبير من الناس، وتحديدا الانتي فاكسرز اللي هم ناس عندها يعني لا تؤمن بالفاكسينز، وتعتقد انه الفاكسينز واللقاحات دي نظريات مؤامره من شركات الادويه الكبيره للتاثير على الانتاجيه او التاثير على للتحكم في ما بعرف في الاجيال القادمه، او لتقليل النسل يعني، وكما لو انه دي يعني مشكله بالنسبه لنا يعني. anyway فالفكره بتكون انه طب الحصل شنو في كوفيد؟ الكلام بيكون كالاتي يعني، هو ده المنطق بيقول انه انتوا والله في الوضع الطبيعي بتاخد من 3 ل 5 سنين عشان من الفكره بتاعت الفاكسين لحد ما يعتمد من الاف دي اي او جهه الاعتماد في الدوله، بتاخد من 3 ل 5 سنين. كلينيكال ترايل بقى فيز 1 وفيز 2، وبعد كده مش عارف فيز 3، وبعد كده بتعتمد، وبعد كده تمشي فيز 4 اللي هي بوست ماركتنج. فقصه يعني تمام. فانتوا ناس الاثكس شنو اللي كان صح وشنو كان غلط؟ لو ال3 5 سنين ده هو الصح، اللي عملتوه 3 5 شهور في كوفيد. طيب هنا بنرجع لجزئيه مهمه جدا، هو انه احنا بنتكلم في حاجتين والناس بتلخبط بينهم: القيم الاخلاقيه وادوات تطبيق هذه القيم الاخلاقيه. طيب بمعنى القيم الاخلاقيه اللي احنا واجهتنا خلال الكوفيد كالاتي: صح فيها اوتونومي اللي هي احترام الناس، احترام الناس وقدرتهم على اتخاذ القرارات. كان فيها الشغل بتاع ان احنا البروتكشن، مش كده، حمايه الناس، عايزين نحمي الناس من المخاطر المحتمله للفاكسين احنا ما عارفين وما عارفين نتائجه شنو، مظبوط كده. طبعا لكن في نفس الوقت في معايير اخلاقيه اخرى كان لابد ان تستصحب، اللي هي ان احنا بنوازن بين خطر موجود على الكرة الأرضية كاملة، مليارات البشر قاعدين في بيوتهم ومحبوسين وما قادرين يشتغلوا وما قادرين يطلعوا وما قادرين يتواصلوا، تمام. الاقتصاد العالمي واقف، حركة الطيران واقفة، الملاحة واقفة، الدنيا حرفيا كانت واقفة during في خلال الكوفيد، تمام. ولا ريسك لأشخاص معينين. طيب مهم جدا احنا عشان لو احنا بنتكلم في تجربة كوفيد لابد ان نستصحب فكرة انه الذين شاركوا في تجارب كوفيد هم هيلثي فولنتيرز، خلاص، ناس اختارت ان هي تتقدم وتقول يا اخواننا تعالوا جربوا فينا الفاكسين. يعني احنا لا ناس دي اتغشت ولا، والفاكسين دي احنا عارفين ان انتم ما وحصلت وفيات، يمكن اشهر كانت حصلت في الترايل حصلت في فرنسا مثلا، خلاص. وعشان كده في فاكسينز نجحت وفاكسينز ما نجحت، وكانت نتكلم والله احنا الفاكسين الصيني ولا الفاكسين اللي ما بعرف بتاع الشركات، ما عايز اذكر اسماء شركات، ده احسن ولا ده احسن ولا الى اخره. فالشاهد هنا انه واحد، عمليه التسريع دي ما حاجه ابتدعناها عشان كوفيد، هي حاجه موجوده اصلا في العمل الطبيعي بتاع لجان الاخلاقيات. This is number one. الحاجه الثانيه التعقيدات تتطلب، يعني لما يكون في تعقيدات في الموقف بتتطلب انه ناس الاخلاقيات يكون عندنا احنا بنسميها اللي هي المورال ايماجينيشن، اللي هي الخيال الاخلاقي. لابد ان انت تكون عندك القابليه على ان انت تكون عندك هذه المرونه في مش في تجاوز القيم الاخلاقيه، الحفاظ على القيم الاخلاقيه ولكن باليات مختلفه تتناسب مع الموقف. يعني لو الموقف بتاعي ستيبل والناس عندها وقت ومرض ما بيقتل الدنيا كلها وما معطل الدنيا كلها، ياخذ وقته. فيز 1 تاخذ وقتها، وفيز 2 تاخذ وقتها، وفيز 3 تاخذ وقتها، واحنا نشوف ونعمل داتا سيفتي مانجمنت بورد ونشوف ما بعرف شنو ونشوف صح. ده الطبيعي. ليه؟ لانه الوضع يحتمل. لكن احنا نطلب اجراءات طبيعيه في وضع غير طبيعي، ده ما بتجي. يعني الوضع الاستثنائي بيقتضي بالضروره اليات استثنائيه، لكن لا يقتضي تنازل عن القيم. بمعنى انه احنا على سبيل المثال مثلا انا درت المثال بتاع تسكيكي، الناس الباحثين كانوا عارفين انه في ريسك والناس بيموتوا منهم وسابوا الترايل تمشي. الكلام ده ما حصل في الفاكسينز بتاعت كوفيد. كان في مراقبه دقيقه وملاحظه دقيقه، وانه مجرد ما ظهرت اي اعراض جانبيه الترايل كان بتجيف. اذا حصلت وفيات الترايل بتجيف، خلاص. فدي حاجه من الحاجات المهمه جدا ان احنا لازم ناخدها في حساباتنا يعني. فالسؤال
ما عايز اقول هو سؤال غلط، لكن السؤال مبني على افتراضيه غير صحيحه، واللي هي انه اذا سرعنا العمليه بتاعت المراجعه الاخلاقيه معناها احنا تنازلنا عن القيمه الاخلاقيه، وده ما صح. احنا التزمنا بالقيمه الاخلاقيه، قيم الحمايه، قيم حريه الاختيار، قيم الموازنه بين الضرر العام والضرر الخاص وغيرها من القيم، وبين الاليات. فاحنا غيرنا في الاليات لكن ما لعبنا في القيم. اتمنى الصوره تكون واضحه جدا. يعني القيم الاخلاقيه لا تتغير، وانما تتغير الاليات التي نتبعها في مجال الاخلاقيات في تطبيق هذه القيم. خلاص. فانا يعني اتمنى ان يكون وضحت اللبس الحاصل بين انه والله الناس في كوفيد انتوا كيف حاجه من 3 ل 5 سنين عملتها 3 5 شهور. كل اللي عملناه ما لعبنا في القيم، حافظنا على القيم. وفي سؤال عن تضارب المصالح حاستطرد فيه موضوع تضارب المصالح دي بشكل اكثر. فاتمنى الصوره تكون واضحه. نحن لم نتخلى عن قيمنا الاخلاقيه في خلال تجارب كوفيد او في غيرها من التجارب، وانما تعاملنا بشكل يتناسب، حافظنا على هذه القيم باليات تتناسب مع الوضع اللي احنا فيه. وطبعا الوضع في كوفيد كان استثنائي بكل المقاييس. فكانت الموضوع يعني كانت قرارات صعبه، والناس ما كانت مرتاحه للحاجه دي، لكن في المحصله انا اعتقد انه النتيجه اللي احنا شايفينها الان، العالم تحرر، الناس اخذت الفاكسينز، صحيح طرحت اسئله اخلاقيه اخرى، لكن على الاقل العالم عاد يعني كما ينبغي ان يكون يعني. خلاص. فاتمنى ان دي يكون جاب عن هذا يعني حاول شوي لفكفكه هذه الاشكال.